حكاية كيف كل حكاية، خمسة ومراية وحنة في ايديها، تكبر البنية وتصير صبية ونور عشية يزين خديها. قالوا ناس بكري يا طفلة، أيام بنادم كل حفلة، حفلة تتعدى على غفلة وما يحسش بيها. وتكبر الحكاية كيف كل حكاية، خطوة وثنايا لازم تمشيها، وتقرا وتتمنى تقرب هالحنة العصفور الجنة اللي هنيها. قالوا ناس بكري يا بنية، في بنادم شمعة مضوية، شمعة تذوب شوية شوية وما يحسش بيها. تبدا الحكاية كيف كل حكاية، خمسة ومراية وحنة في ايديها، تكبر البنية وتصير صبية ونور عشية يزين خديها. قالوا ناس بكري يا طفلة، أيام بنادم كل حفلة، حفلة تتعدى على غفلة وما يحسش بيها. وتكبر الحكاية كيف كل حكاية، خطوة وثنايا لازم تمشيها، وتقرا وتتمنى تقرب هالحنة العصفور الجنة اللي هنيها. قالوا ناس بكري يا بنية، في بنادم شمعة مضوية، شمعة تذوب شوية شوية وما يحسش بيها. ظهري ميمتي مت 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 من نهار formation formation تركيا ما خليونا نراو منها شيء. هيا خلينا نعمل طلة ونرقد. كلمنيش، لازمنيش نستنى، لازمني حكاية وننساها. كان جيت ما كانش خسارة ما خديتش numéro ه. ايو برا خديت، كان يحب راه وكلمني هو. حلومه رد بالك تضعف وترجع لنفس المعبوكه ويزيك ويزي ما استنيت. هو فارغة ما كليت شيء. علاش؟ معاقبة. وعليه؟ اما تسأل علاش بعد اللي صار الكل؟ واللي صار تشوف فيه حاجة خايبة باش تعاقبها. يا ربي نقول الحقيقة ولا نتحسس؟ اكيد حاجة باهية، انت عاونتني برشا ومعرفة الناس كنوز. donc برا رضيها. باش نخرج توا ناكل مستحيل. حلومة 10 minutes ونجيك. impossible باش يجيني مانيش مصدقة. يا اخي في اسطنبول زعما هو الليلة، يا خليني نجاوب ونلبس حوايجي في ساعة. OK. يوم جديد كله حياة، شمسه بتبتسم وناسه هوا، والعصافير بتغني في سماء، غنوة عايزانا نكون سوا، مش ناقص غير القلب يدق، يسهر الليل يحب ويتحب، مش ناقص غير القلب يدق، يسهر الليل يحب ويتحب، ويلاقي نصه التاني ويروح، يروح معاه ويملى الحياة. Désolé، هبط اللوطة باش نكلم ال réception، فما مشكلة في الشفاج. Apparemment جماعة تركيا الكل عندهم معاه مشكلة. وعقوالي يا ما وعقوالي. يمشي ويقصدك. مشيت قلت لهم مشيت كليت حاجة انت ولا باش ترقد؟ انا ça y est قريب نحلم مش رقدت بركة. فات قومني message ك. ايا برا ارقد مالا برا. OK bonne nuit. Bonne nuit يا حلومة. حلومة يعطيني ضربة على الكرومة، خليني نتهد وما عادش نتسرع. ايه كي كبشت هذي. يا ربي شبي ما يهزش. كل راسي فريد. ليه ما ناكلش الحلو الصباح؟ نحب كان المالح. يا لله على فريد كي ينقش. جيب ربي طاولة الحل بيها مالح وحلو، اما هوكا ما يحبش يفلت فرصة يضرب فيها اللغة. طب ليه علاش باش نضرب معاك اللغة؟ ترى قل لي ترى تسلف منك فلوس يا حلومة يا سي انا. ابلع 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 الساعة اللي في فمك واحكي، ما فهمت منك شي خاطئ. شفت بربي عيفني. بص انت كلمة صباح خير تقسم في اثنين، تكون وانت قد فخذي. هاو باش يبدا. انا يا خويا عجبتني روحي هك تقلق انت. هاك اللغة تو كان يجيها طفل يقول لها اسم تو تمشي تفركس على اللي يسمن الكل تولي بطبوطة. مش باش نجاوبك. خليني نطلع انا. مش نتوا راهو حلومة. اي juste نجيب تليفوني نسيتو الفوق ونجي، هاني حاضر انا déjà. OK ياسمين مادام حلومة جات انت صحنك فارغ، برا زيد ما نجيب لي ماكل عسل، تعرفني نموت في العسل وعظمة، وتوا امان خذ لي عظم مقلية عيش الزين. عظم وعسل فريد. Oh my God رد على وجهك هكا تقول قدام الماكلة باش ترد. Oh my God oh my God. مش connecté سام البارح تنبسكي انا طول قلت له قومتني و bonne nuit. انا تنرفزت وقتها، ما هو مسكين ما في بالوش بالغلبة اللي صارت لي. اما ليه باهي باهي كله باهي، لازمش نحل اللعب المرة هذه زيني عاد. Et bon voyage. ردوا بالكم على رواحكم واستحفظوا على رواحكم وشيخوا وتفرهدوا. وحاجة واحدة نوصيكم عليها هي انكم كي توصلوا ما تنساونيش، تكلموني تمنوني عليكم، وان شاء الله تمشيوا لاباس وتجيوا لاباس. Oui اي انت وين بالضبط؟ دخلت déjà. OK هاني داخله. حقا حلومة يعطيك الصحة اليوم والله أبدعت برافو. انا والله ما فهمتش الجرأة مني جاتني، راني من الاول جات المخي الفكرة وحشمت كي بدا كل واحد يعطي في السيناريو نتاعو وهي هكا مش عاجبها. قلت يلا الشنقة مع الجماعة خلاعة، في باليش باش توصل تنبهر à ce point. يا بنتي أنا قلت كيفاش جات البال هالفكرة، لازمك تولي تكتب السيناريو، الحقيقة عندك خيال واسع. والله بالحق انا حياتي كلنا في سيناريوهات، اما مش بالكتيبه، بالتكمبيس والتخمام. يظهر لي تعرف لازمني نوظفها الموهبة هذه تفيدني خير. اي والله لازمك ت investi فيها الحكاية هذه حلومه. اي نمشيو نفطروا. هاي juste خليني نمشي لل salle d'eau نجي. يا اخي فريد وينو؟ والله ما نعرف، انا راني شفته قبيلة مع الطفلة ودراوين مشيو. خليه يصنع جو. هيا هاني جاي. اسمع بيجاما متاعي زادت فيك الشطر ملا وهرة. وهرة ودجاجي كح. يعطس عادة مش كح. الحمد لله رحمك الله. ما عنديش تليفوني، ما كاش راني عملت تصويره بحوايجو souvenir تقعد. رحمك الله. يرحم والدينا والديك. حلمة والله. يا خليني نمشي لياسمين تستنى، خليني نستمتع بكل لحظة ما دامني في تركيا، ولو اني توا ما ريت منها شيء كان ال formation. يا بنتي سايب التليفون وكل شوية الماكلة بردت. خليني نعمل story. وه اختي، مانيش كل يوم راني في تركيا. اسمعي اللي ما سمعتش، للا حلومة في تركيا. voilà هكاكا صحيت. انت عجبتك؟ نعرفش باب، انت جربتها؟ جربتها وانا وين ريتها؟ انا اخر من يعلم كالعادة. امان باب، يا اخي مش انت كمانديتها؟ يجيت نلقاها في كرذون انا. على شنو تحكي انت؟ على ماكينة جديدة نحكي. يقلب مخك يا مالك، كان جيت انا نحكي على الخدمة راك انت تخمم في شيرة اخرى. هي شيرة زيد. هيا تبداش تدروش عليا توا، الطفل اللي تحب تخطبها هم ثبت روحك. هي عملتها يا فوفو وقلت له منك يا فوفو. باب هو لو انا الحقيقة مازلت ما قلتلهاش باش نخطب. اشناوي مالا باش تلعب معاها الشكبة؟ لا هكاكا شكبت وكملت. هو الحقيقة انا راني ناوي، اما نقصد امي حرقت لي المراحل كالعادة، يعني انا الطفلة الحقيقة مازلت ما جبت لي الجمرة راهو على الحكاية. تعرف والله اول مرة تكبر في عيني يا مالك. فضلك. اما قولي علاش قلت لك كبرت؟ يعني ما جبتش للطفلة كان ما تاخذ موافقة بوك. هاي هكاكا راهو باب، حتى انا راهو ذاك فاش خممت راني لازم راه باش نتعدي اكمال انا. اي اش قلت مالا بابا؟ والله يا مالك اش باش نقول لك، انا ماذا بيا ولدي نتهنى عليكم على الاقل واحد فيكم يفرحني، اما انا الطفلة ما نعرفهاش. اما ماك تعرف ولدي الطفلة على امها راهو، صلحت الام تصلح البنية. يا اخي انت سامع حاجة بابا على امها؟ لا يا وليدي ما تزنيش على الكذب، الولية نعرفها عن طريق امك، تجي تشري منها في الروزاتا. Ah bon ما قالتلي شيء؟ خاطر حتى فوفو مش فرحانة ياسر كي عرفت اللي هي بنت بيا. اش بيها مرتك يا اخي ما تقوليش على حكاية؟ ولدي ايش باش نقولك، مش متاعنا احنا، ناس حدنا حد رواحنا، لا نحب ولا عارك لا تعرقير ولا تفزعيك ولا vice. هي هذه بيا، هذاك اش تعرف من الدنيا، وين تجي لامك تحكي لها كان على فلتانة وبنت فلانة وفلان اش عندهم واش ما عندهمش، وتحكي كان على رزقها ورزق الناس، واحنا الناس هذم مش منطوبنا وليدي. الحقيقة بابا والله كلامك خوفني راه، اما صدقني سمر الجملة راه justement انا اللي عجبني فيها ما تخممش الجملة في امور فلوس، يا خير هم حكاية الفلوس راه. تيهان ما عرفتها اللي لابس عليها تي كان كي قابلت بوها راه، تي هي اللي تشجع فيا باش خدمت معاك في الكوش. هكا بدات تدخل قلبي ولدي، استخير واللي فيه خير ربي يقربه. ان شاء الله بابا. تستخير يعني تصلي ركعتين، تحب نعلمك تتوضا؟ شنو بابا تيزي عاد ولا رجعت نصلي راني. اي باهي حاجة باهيه، قد عندك من اللي رجعت، خاطر ما عرضتنيش لا وانت ساجد ولا وانت لا راكع. صليت الجمعة زاد ايش اي والصلوات الاخرين ما في بالكش بيهم؟ اي واحدة عاد بابا شنو هو تو؟ يتصمم لي شاربها. باهي الله يبارك لي تراه صالح. وه مستانسة انني نلوي العصا في يدك سي شريفة، اما على قليلة انت يسأل عليهم وعلى عائلتهم واصلهم وفصلهم. سألت ما قلتليش. اي في بالي عنده كوشة في باب جديد يشكروا فيه. هيا باهي لا ما نعرفوش انا. اي مرتو نشري من عندها في الروزاتا، اما السلام سلام. باهي الله يبارك سي الشريف، بسم الله عليها. ها هي كلمتك؟ انتي طلبتها تلقاها تغفص في دموعها. بسم الله عليها من البكاء. باهي لا وه ما عندي ما نقول. باهي ان شاء الله ربي يسهل سي شريف. امل لاباس اليوم باش يمشيو يختاروا الخاتم. لا وحدهم، قالها ما يمشي معانا حد، لا امي لا امك. هيا بسلامة سي الشريف، رد بالك على روحك. يا سمر يجاني الهون يجاني. مع شكون كنت بكري في التليفون؟ زيد تسكب نزيد واعمل روحك ما في بالكش، مشيت تشكي لبوك لله. ايا باهي، توا انا رفضت ولا جا خطب وانا قلت لا، اما والله يا سمر يمين البكوش في صدره. هذا علاش عيط لي؟ حقا تمشيش تنسى كيف جبدلك على الخطبة باش تكمدينا الروزاتا. توا عاد انتي اقرب مني للروزاتا، هي نقصد الفضيلة. يا ربي، نكلمها ملالي وتحبشي فنكوش الصباح. عم بشير عنده صفة فنكوش، ما نحكي لكش على البنة، ياكل الصوابع كوراه. وينك يعني وصلت انا déjà. اي صاحبي دريجينكم بحذاك. اي صاحبي امان، تعرف لي ما نحبش نستنى. embouteillage خويا، اسطنبول راهي الوقيت هذا كارثة تتبلع ماك تعرف. تي خاطر باش نركب ونرجع لسبنجه، ماذا بيا في ضوء ربي على قليل. يزي بلا تنغنيه غاني جاي. مش بعيد هذا، نعملها جامع. اما juste نمشي لل WC ومن بعد نمشي بيه. OK برا. Ça va عجبتك الماكلة مدام؟ جيت سي الشباب. بالله اشرف والله نسخيلك فريتي. زميلك هذيك هو هاك في اسطنبول. اي عندي خدمة هوني، اما راجع لصبنجة. بالله صدفة جيت تفطر هوني؟ شفت ما صدفة. عندك مع شكون باش تفطر؟ Sinon باش تفطر معايا؟ الحق انا فطرت، اما نجم نتطوع ونونسك. Offre à ne pas rater franchement. شكون باش يجيب لي مع حلومة؟ استنى، مش هي اللي جيت معاه في الطيارة؟ ليه بنين هو، ما كي تحب نبدلو البلاصة نبدلو. عسلامة. سلام، ça va؟ الحمد لله عايشك، وانتي شحوالك؟ Ça va، اما هاني باش نفك لك صاحبتك. ماشي حلومة. ما تبتاش. ملا حلومة ملا هي. ليه خذوا راحتكم، احنا déjà مروحين. Parfait، يعني متفاضية. اما انتي ليه؟ هاو تليفونك من بكري نوخذ. تي أسامة، هاي نمشيو. سايس روحك، سلام. عايشك على خير. Oui أسامة، باهي باهي باهي، اي باهي باهي، OK باهي، تي باهي. اي أسامة معنا أسامة. تي ليه هاو باش نصرفو. اسمعني أسامة، جاتني حكاية أنا ما نجمش نأجلها الحقيقة، بعد نتقابلوا. باهي باهي يا شرفت، أنت يا مفير الحكاية. تعرفني صاحبي، مادام قلت لك وتلزيت باش نخرج، donc حاجة تستاهل c'est sûr. يحكي عليا ولا نتخيل؟ باز نتخيل، ما هو كيك انا وين نتفائل تطلع لي قرعه. هاي حلومه وين نمشيو؟ انا عاد نسالك، انا راني تركيا لتوا ما ريت منها شيء، وانتي عاد نتصورك جيت قبل ولا انا غلطه؟ لا ماكش غلطه. اما انا ما نحبش نبدا ناكل وانتي تبدا تتفرج فيا. عادي والله، شنو المشكل؟ كان عندهم حاجة تتشرب تو نهبط حاجة نشربها. لا تو نقول لك انا وين نمشيو، حاجة تشبع وتتاكل على الشبع، donc انا نجم نشبع وانت تنجم تاكل معاي. كيفاه هذه ترى؟ هاي تبعني واسكت. هاي اما نسكت سيب شوي. ماذا بيا؟ نحكي كي تحكي عندك حاجة تخلي العبد عامل جو. كيفاش هذه ترى؟ زيد فهم. كي نفهمها انا تو نفهمك. خلي شوية وقت امان، مش سهلة الحكاية راه. تحبني كيكة بين ليلة ونهار نقول لك OK ومشيت معاك وعادي و ça va؟ اش رايك فيها؟ مش تتاكل على الشبع هذه؟ والله ياسر بنينه، انا من اللي بدا يحط في جبن في وسطها ça y est déjà رجعت جعت. تحب نزيد نهبط لك كعبه اخرى؟ ليه يا ودي، هاني كل مرة نعمل ضربه معاك. تعرف كان تطلع تحب وما تقولش ولا نتفاهم معاك. والله ليه راني في الماكلة ما نقولش ليه كي نبدا جيعانه. زيد احنا عاد عرفنا بعضنا في des conditions، خليني ما عادش نحشم منك الحقيقة هكا ولا ايه؟ Oui تحسنا بدينا الحكاية من الاخر احنا. انا هي حكاية هيا كول عاد. تخلينيش غطس فيها وحدي. Je passe، يعني هاني مش باش نوحل. لا صدقني كان جا عندي ما نجاوب راني جاوبتك، اما ما لقيت ما نقول. عادي عادي. هاني رجعت لي خفت ال train هو يمشي مكرنيش، حسيتو شد frein. ولا قولوا انا مالي، انا اصلا مانيش مستوعبة شيء ومانيش عامله منها رسمي للحكايه جملة. شنو انت الخدمة ça va اللي جيت على خاطرها؟ تي تنجم تقول جات مسهلة، درا شكون وجهه مبروك عليا الحقيقة. شكون؟ اسامة صاحبي. اما وحيده وبهناسه انت. والله شيء هكيك نتدكك. تتدكك ولا تصلب فيا؟ الدك هي الطريقة اللي نصلب فيك بها. وصريحة زاد فوق ما تتصور. يعجبني. من البطاطا هذه والله هي لا. وحشامه وجهي حماره شوية من البطاطا وشوية الله اعلم منيش. يا ربي عسول. توا هي ولا مش هي؟ تعرف البلاصة هذه حياتي كل نحب نمشي لها ونقعد نفس القعدة هذه وين نشوفها في المسلسلات، شهيني على الاخر. وماذا بيك على تركي هكا كيما في المسلسلات التركية، هكاك تجيك كيما انت حبيت بالضبط. لا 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 لا، انا نحب تونسي بالطابع. شكون؟ يعني انت اللي يكون معايا. هيا باه قولي حلومه، formation انت ça va normalement؟ هي de formation tournage، اما انا ال tournage مش تبعني خاطر مازلت جديدة، donc مش داخله فيه ال projet هذا، juste نعوض في une collègue مسكينه طاحت كسرت نجمتش تجي. فهمتك، زهر يعني. اي والله زهر، حسيلو طيارة على الاخر والله، vraiment ياسر عجبتني، واكثر واحدة عجبتني نتاع اليوم شاركت فيها هكا، وال trainer شيخت على فكرتي وصفقوا عليا. ويوا على حلومه. اي والله بهرتني روحي. شنو بهرتني روحي؟ روحي بهرتني يعني. أبهرتك روحك تحب تقول. اي هذيك ايش حابب تقول، هي خلتني ننبهر يعني حسيلو. من لك عباد، مهم انبهرت انت وهما زاد الناس الكل انبهروا. اي كيفاش احكي لي خليني ننبهر انا زاد. يا سيدي بن سيدك، هي هذه séance تعاونك تتدرب على الخيال وتستنبط افكار وسيناريوهات. انت domaine ك عاد هذا. هي كيفاش عرفت؟ زلعت روحي تقول انت ما انت تبارك الله عليك مش نشره صابونك على الفيسبوك جملة. حد علمي انت ما عندكش فيسبوك. انت عندي compte نتاع الخدمة. المرة هذه هاني انحرفت شوية واستعملته باش نشوف شكون يحلومه. اي شنو اكتشفت؟ والله انت قلت لي انا والزهر مش اصحاب، وتقول حلومه تقول انسان مش مزهر، اما انا اللي ريته العكس الحقيقة. Bon انا الحقيقة راهو قبل كنت نخمم هكيكه، وقد ما خممت هكيكه قد ما بالحق الزهر والله عاكسني. اما ملي بديت نتبدل ونحب روحي كيما انا وليت خير من اللي انا فيه، وكل حاجة باهيه ولات تجيني من غير حتى ما نركز معاها. Bon هكا نفهمك، هذا اللي ريته انا. En tout cas اصحابك ظاهرين يحبوك، وتصور عائلتك باينة عائلة محلاها، خاصة تصويرتك انت وماماتك، وبوك يظهر ناس طيبة. Bon امك الحقيقة مازلت ما شفتهاش خاطر. حتى تصورك في خدمتك، يعني هذا لازمهم انسان مزهار باش يعيش entouré بناس يحبوه. Non عايشك والله محلاه رايك في اللي ريتو يعني، والله صحيح. مولع بالطماع ما يراش الحاجات الباهيه كان ما يفقدها، اما كان يفيق بالنعمة ويعرف قيمتها ويحمد ربي، ربي يزيده ويبارك له. شبيك سكت؟ شي قعدت نخمم في كلامك. باهي حلومه، شنو programme ك تو؟ هو سيء المغرب توا، سمني نروح وانت؟ انا باش نمشي نرضي الساعة كالمغبون اللي تلفته. وبعد نمشي نتعشى لبرا. اي قوم قوم. باش تعشى مع اسامة؟ الحقيقة لا. OK juste هكاك سلتو برا. نعرف وانا جاوبتك هكاك وبرا زاد. ألقاني بعد يومين يبكي لي بدمع العين، يشكي من حب جديد، يحكي وانا نار تقيد، وسمعته فكري شريد، وسكت وقلبي شهيد. اوه سندة ماك دق البيب فجعتني. دقيت لالا مش نعمل لك انتي مسالتنا donc ما سمعتنيش. قلي عندك فلوس تليفونك؟ اي فيه اختي، مادام ما عندي حد نطلبه ولا نكلمه، اللي نصبهم يقعدوا فيه. بارك الله، عيني ما تضرك، ديما عندك ما تقول وما تعلق. صفصوفة تعطيني تليفونك، نحب نجرب نكلم numéro نشوفه من عندك هاكا يهز ولا اي باش يهز. ما فهمتكش اش تحب تقول. معروفين يا سندة عايش اختي، الحكايات هذوما تعدينا بيهم الناس الكل. مادام شكيت في numéro ما يهزش عليك وتحب تعرف كان ما يهزش عليك انتي بالذات ولا ليه، راهو شكك في محل. باهي هيت بركة هيت. يا ودي ماني مسايبك كما تحكي، لا تقولي راسي يوجع لا ما عينيش بالكلام. باهي هز على تليفونك الساعة. دي هذه واحدة بالله العظيم كبشت ما نحكي لكش عليها و numéro. الو شد. قتلكش وانا اللي كنت فاكرة اني وحدي اللي في قلبه، اتاري واحدة تانية جت في تانية شغلت قلبه اوام. علق. باز تلقاه غلط. تي ليه هذيك باز هي كلمتني من numéro اخر باش تشوفي نهز ولا لا، يا هكا فهمتها لي انا ما نحبش نهز عليها. تعرف انت باش يطيحوا فيك بنات الناس طيحة ما تقومش منها جملة، متأكد أنا. نعرف والله. إيه يا أشرف ولد شريفة ولد الفاضل، ما تش عندك شنو حكايتك؟ يا أنت شبيك وحلت معايا يا أخي، مستانس نحكي لك. لا ما كي تخليني نستنى فيك وتلفني لازم تحكي لي، على القليل أخويا حق تعب. شنو فما مس؟ باهي شنو programme ك الليل؟ يا صاحبي مغرق بيرك والله ما نعرف نتعشى مع بعضنا. لا الليلة صعيب. اش فما زين؟ والله عندي صديقة كما تقول أنت، تي قداش مسكينة قاعدة تقول لي كل مرة هاي يجي نتقابلوا يجي نتقابلوا. اي donc المرة هذه يعني خديت بخاطرها. اي فازيد صديقة مالا، وهذه نفسها اللي تلفني على خاطرها. لا هذه ما نتلفش على خاطرها صاحبي. ما الاخرى هي. المهم ممكن نروح بحذاك نبات. مرحبا يا صاحبي، الدار على ذمتك، وكان لقيتني بردين غطيني صاحبي. يا والله حوال، تو نهار كامل وانت من طفلة لطفلة، وتو حسدتني انا في صديقة بالله. صديقة حقك الطفلة ما عاودش حكيت معاها. انا هي زاد حلوم. ياك تتفكر اسمها spécial ما تتنساش فيه صح. لا ما حكيناش. يا سيدي شهيد النادي ليك لما منانه. واش تنادي لي فيها؟ باش تقول ليك على القاضي. اش باش طيبوا تو؟ امي ترى شوف هذا يظهر لي هذا يجيني خير مش هكا؟ اي هذا باهي، بدلت في العجينة. اي عملت كيما قلت لي. اي هذه وجهها تشره للشهوه، تجيب لي صحيان صغير فيها شوية زيت زيتونه وكعيبه زيتون وشوية قوطه اللي ريتها في الفريجيدير بكريكه. باهي يا عمي، هذا اللي بيك. هيا قل لي تو معناتها هذا زعما يعجب الهادي؟ والله يتصور هكا يعجبو وسكت القاها ويتشرط. تي ليه امي تينا مش على الهادي، اما ما في بالك باش نوليو نبيعوه في كوش صاحبو. هاي سمعتو يحكي لك فيها هالهدرة. بنيتي ربي معاك، هذيكش باش نقولك وينو هو النهارات ما عادش باين. نهارو طولو في الكوشة مع هذا بشير صاحبه، ومن بعد يتعدى هو وياه يعملوا قهوة ويروح. هاي توا الستة والتوا ما جاء. وحلو ما بنتي كلمتك شي بالله، سألتش عليا ايش عامله فيها البرد؟ كان هوني في تونس البرد ضرب مرة واحدة. اي تو بركة كانت معايا في التليفون. اسمع ما طولتش معاها الهدرة ياسر، قلت لها مشنوقه في الخبز. وما قتلكش عدي لي امي عايشوشه ما جيتش في خاطرها؟ قالت لي امي قالت لي، وبعد والله ما نعرف شنو اللي جاها، قالت لي تو نكلمها من بعد. يصير. والله تقول مسلسل ماكش normal حلومه، كل مرة نتاكد لي انت حياتك مش normal. يا بنتي اللي حكيتولك حتى شيء قدام اللي صار ما خليكي نتقابلوا. المهم قل لي عندك شي فكرة على مريومه بربي؟ شيء ولا شيء غريبة والله. كلمتها قداش من مرة même pas يتعدى l'appel. يا بنتي كي جيت نعرف وين مشيت بالضبط في فرنسا والله نقص ونمشي لها. ربي سمعنا عليها علم الخير. امين والله. اي وانتي يا لفعه ما بنهك التصويره اللي بعثتي لي نهارتها، مويتين بعضكم على الاخر تفتق والله، وهو تحسوا عينين يضحك شيخ على الاخر. ريت قدوس ريت اختي ريت ما شاء الله. اما كنت تشوف فازة شنو زاده تتفكرها صافي اللي خدمت معايا؟ ايوه شبيها مطلع ملوكه بتاعك كان يخدم في شركة داليه للا مع صافي. اي في بالي صار وما قلتليش. ماك تعرفني السيرة اللي تنكد على العباد ما نحبش نجبدها، وانت كيف عرفت؟ ماي مسكينه عندها قديه مهبوله بعمك مالك وتحكي لي عليه وانا ما جيش لبالي يا اختي مالك نفسه اللي هو مالك نتاعك. الى ان بعثت لي تصويرته. تصويرته؟ شي من الفيسبوك خذيتها في نفس النهار اللي انت بعثت لي فيه سيلفي. كهو عادة مسكينه خيبت لها امالها. ايه باهي برشا، قولها عجب ربي شد الكوشة مالا. حقا بالله وين كوشتهم هما؟ في اسمع خلينا نمشي، هاي ما تعيط لي من قبيلة. OK برا برا سمو. هيا برا انت زيد صنع جوك، خارجه ولا؟ والله لتوا ما حتى بلاصة، ما لقيت مع شكون نمشي يا اختي. هذيك ياسمين تخرج عندها اصحابها في الليل تمشي معاهم، تستعرف بيا كان وقت الخدمة، وين نبوم هاني في الليل؟ يا بنتي برا برا اخرج، ما تستنى حد. تركيا ما تخوفش في الليل، ديما معبيه وتحسها هكايا عامرة. ديه مشيت معاك. اصنع جوك وحدك ودبر لنا تركي غادي كراوحنا بيه. تو نحضر روحي ونهبط. ايا برا هاو بيا حربت عليك الدنيا. سلم سلم عليها. هيا bye. اي فطرنا بكري برا وانا قاعدين نحضروا في رواحنا وخارجين، قلنا نعملوا دوره في تقسيم ماشية وجاية. OK ما تسلم عليك حتى هاي، نخليك bye bye. شوية نشرب قهوة في حتة بعيدة، عزمني على نكتة. يا هو عامل story هو زيادة. حتى أنا قلت طفل كيف هذا ما يقعدش بلاش. ألو؟ هاك في ترسيم وحدك، انت علاش ألو أنا نجيب حذاك؟ ليه عاملة جو أنا هكا وانت هاك معاك déjà شكون؟ صار شفتها؟ انا مش بالعاني هبطتها ونحيتها فيسا. بالزهر شفتها، علاش نحي فيها؟ لا زايدة يعني. المهم اقعد واقفة وين انت هاني جايك. ان شاء الله يجي وحده. شكون زعما هي؟ de toute façon هاو جايني ليا انا. الصحة يا سمو، جيب ربي شجعتني وهبطت التاكسي. اتو نقول له ندخل هال pâtisserie تشهي نعملو قيوات وكنافه. ايا وينو زعما يطلعني فيها الجوجمه؟ لا ماكش normal. وو هاي تعرف اشرف. ليه يسمع بوك وتحكي لي عليه بركة نولي نرعش. ليه ما تلعبش معايا اللعبة ذي يا مي. الرجل خفيفة تستاهل القص. انت شبيك راك حيرتني وسقيه ما عادش هزتني من الفجعه. خارجه وقت العمل تخرج تكلب تعمل اللي تحب عليه، انا ما يهمنيش فهمت. Tu es majeure et vaccinée وانا راني مانيش ال nounou نتاعك هوني. رزان اشرف. وتكمل حكاية كيف كل حكاية، منامة وغناية تستنى فيها، منامة محلاها ممكن تنساها وممكن كتراها تتخبى عليها. قالوا ناس بكرية صبية طول عمره بنادم في ثنية، تصير به الفين حبة هي وما يرضى بيها.